وردوا يوتيوب، كيف الحال؟ ايش مسوين؟ عساكم خير. الفيديو هذا نازل متاخر لاني تو راجع البيت، فكان يوم طويل. جاء احد المتابعين على الانستغرام وقال لي اسمع سايفر 15 ماي بيعجبك، وقلت ليش لا، ليش لا، دائما نسوي اغاني وفيديو كليبات، فلما نسوي سايفر. قناه اسمها عبدو القزاز او عبدو القزاز. من الفهمت انه السايفر هذا نازل كافتتاحيه للفيديو هذا قاعد اقراه. يعني انا من المعجبين السايفر صراحه، لانه السايفر يوري الامكانيات تبع الارتست، لانه وان تيك فما في فرصه ثانيه، فهمت علي؟ اللاين اب هنا في القناه مجهزهم عندي، اكثرهم ما اعرفهم، كلهم ما اعرفهم اكشلي انكلودينج عبد القزاز. فوروني مين هو، هل هو صاحب الاستوديو او هو رابر او ارتست فتح الاستوديو خاص فيه. المدينه اسمها 15 ماي. رابرز حسب الظهور عندنا انيس بيك، ديزي، وام، مزاجنجي، ارتميدس، مينو زين، فلافيلو، والكاميرامان كان ميدو فهمي. اوكي مالك يا اول واحد المفروض يكون انيس. عندك حق تمسك ديتا صاحب صاحبك، كدب نفسك في الستوري قصدي الحال علم. يلا خشين على طول. يا عندك حق تمسك ديتا صاحب صاحبك، كدب نفسك في الستوري قصدي الحال علم حالك تفهم. علم بلدي يرسى على التل شله نكسه، حي الرزق الله اولد سكولر شدك بنت. I love hip hop. يعني الهيب هوب عامة يمشي في أي مجتمع، أي لهجة، كل مجتمع عنده الفهم الخاص في الهيب هوب. فبالنسبة لي ترى شيء كبير إني أشوف مثلا رابر يمشي عنده فلو بس بلهجة مصرية، جديد علي، فهمت علي؟ و I'm enjoying it. I love it so much. يعني تمسك ديتا صح نرجع أنيس بيك. Let's get it. عندك حق تمسك ديتا صاحب صاحبك، كدب نفسك في الستوري قصدي الحال علم حالك تفهم. علم بلدي يرسى على التل شله نكسه، حي الرزق الله اولد سكولر شدك بالتيشيرت بره جاي تتجرأ مش متأثر، احمر من عينك اثر الفرقه على السقف هابطه، السقف على حب مش متأثر، احمر من عينك اثر الفرقه. من عينك اثر الفرقه، هو قصدها الفرقه ولا الفرقه الثانيه؟ الراب المصري عنده كذا دبل مينينج غريب، ممكن تجيب معنى، ممكن شخص ثاني يجيب معنى، ممكن شخص ثالث يجيب معنى، ممكن شخص رابع يجيب معنى، ممكن شخص خامس كمان زي ابو يوسف برضو يجيب معنى. ف you never know. تفهمها زي ما تفهمها، هذه هي اللاينات، فافهمها زي ما تفهمها. I'm going back. عندك حق تمسك ديتا صاحب صاحبك، كدب نفسك في الستوري قصدي الحال علم حالك تفهم. علم بلدي يرسى على التل شله نكسه، حي الرزق الله اولد سكولر شدك بالتيشيرت بره جاي تتجرأ مش متأثر، احمر من عينك اثر الفرقه على السقف هابطه، السقف على حب الفاز فقره لما تخسر تنتهي، انا في كفه شايل اوف باقي السين في بفره. اقطم مين سكتم بكتم ده تفكيك صدور فراخ، لما الورك حن يبقى الديك ده داخ. ميت يمكن بس مسيري هسمع، ميت يمكن مش مسيري هنسى، ميت امتك لو حياتي فارغه مش بتكلم غير معاك، ياللي قلت اني فاضي ما انت بتسمع بس مداري الشمع على. ويت انيس بيك. الاسم هذا مو بغريب، الشخص هذا شفت له يا تراب يا تموت مع ارسينيك. انا شفت اول جولتين صراحه وطفشت، عشان الشخص هذا كان يعني ما ادري هيز ديفرنت هير، يعني حتى في السايفرز قاعد اتكلم كثير. اكيد اسمع. ميت يمكن مش مسيري هنسى، ميت امتك لو حياتي فارغه مش بتكلم غير معاك، ياللي قلت اني فاضي ما انت بتسمع بس مداري الشمع على المغنى. جامد امرا والفض راجع لصاحب امري الله، عمرت دماغي على اللي باعني قهرا للكتابه وليا القلم، فبعت البنش بهرب مفيش وورد بلاي غير لو شفت نبوشين، شاب ميت شاب حي عالجثث مال الحي فخرا، فخرس باللسان حان الديت نحرك، اشرب نخبك سكرت مفيش غير كحول ببخر، بخر ربي من الحسد مادي انا حاسك مش هشد غير فيش غير كحول ببخر، باللسان حان الديت نحرك، اشرب نخبك سكرت مفيش غير كحول ببخر، بخر ربي من الحسد نحرك، اشرب نخبك عالجثث مال الحي فخرا، فخرس باللسان حان الديت نحرك، اشرب نخبك سكرت مفيش غير كحول ببخر، اشرب نخبك سكرت مفيش غير كحول بخر، فما تقدر تبخره. ما ادري هل هو قاعد يحاول يعني switching from alcohol to weed. لا اذا كان هذا قصده وانا لقطت اللاين
doesn't make sense صراحة. لكن سيب وشين شاب ميت شاب حي عالجسس مال الحي فخرا فخرس باللسان حان الديت نحرك اشرب نخبك سكرت مفيش غير كحول بخر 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 ربي من الحسد مدي انا حسك مش هشد غير في عروقي كمل مسد طبا يلا تم الجمل برسي عالبرسيم بس بعد القس عقله فسد قالك مختلف كتابة فلو ده dizzy too skinny or too skinny dizzy حاجة كده I remember اذكر قلتوا لي اسمعي سي على البرسيم بس بعد الاسعه مفسد قال لك مختلف كتاب ايز ا براذر يا بفلو ده ما نقوش من امثالك بو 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 ليزي طب نزل لك حاجه مش قادر ونسيت السماعه بو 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 كانك محفوف في الزباله اصطنع ودي مش حياتك بو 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 تكتب على البيت بين الف البيت مش قابل لسانك صد ده طمات فيش كلاب وش كذا فبيبص داون مش فين ذس ديت عايز كام جاد دام انت جاست كلاون سيب استفهام مش فضيلك تربع شتيمه وسيله كدي حقيقه النص بيراب بطريقه والباقي بيلحس فيتس ببدا ميتافور لاني كده دوب شاب ده كلمي بالعافيه ان انا فول بيت ده كده رو بليز كابتش ذا فلو بغير اللون زي بيتش لما غير طريقه سبيت الفلو ماسك الدوره بعوج اللوح كني بدبح في ده على الروت كده فاضل اني افضل الجو كده كبير فاست فلو سبيت فيديو على النت وات ذا كني بدبح في ده على الروت كده فاضل اني افضل الجو الفلو ماسك الدوره بعوج اللوح كني بدبح في ده على الروت كده فاضل اني افضل الجو كده كبير فاست فلو سبيت فيديو على النت فاكر ندمت لساني في كتاباتهم كلهم والنبض بيجس حرف العقل ومخ الجسم اسلوب كتابتي مليان تويست قلبي اسم كده زي تشيست فلو هيصاب كده زي الميت ف ماشي بدبح في الكل انا امي قالت لي هتدوق الندم تلف في الكل ففلو اتحرق ديزي لساني قالوا له دفن لو هنتكلم هيقولوا كمين ده صوبي في الفيرس عداك فرق ميل حد سرعه لساني بمعدل على البيت ده ركز في الكونتنت ورد بصريخ انتوا كدابين حاسس فيك قريل انتوا كدابين حاسس فيك قريل انتوا كدابين حاسس فيك قريل انتوا كدابين سبلايز سبرايز واي يور فيرس فول اوف لايز ماما تول مي يو انتوا وات ذا هيل جايز What did you request about Dizzy? Come on, guys. حشفي كوريل انتو كدابين يو عيب عليكم عيب عليكم حشفي كوريل انتو كدابين سبرايز سبرايز why your best full of lies mama told me I'm so bad and goodbyes what is the price rapper just died deal with a style my flow fucking fly I'm bad with this guy's a piece of my mind just feeling blind I'm one of a kind better than me to commit and recline vibing your body then I press rewind fucking depressed when I go with the fine this is so easy when not to define it's my wife aiming to shine my sign sleep while I rhyme my time, I need a decline, but to keep it 100, you think at your dimes. You know, say, you know, say, you know, say, you know, say, you know, it's on the way. Hey, انت تكلم نلعب game. Hey, I'm a free من brain. Ooh, انت تكلم شكلك دير, بس انا بنساك. Ooh, انت اللي بتعمل الديب. Ooh, عايز تغني رابين, روح شوف واسأل عن مستر ويم. Ooh, بس الكلام. ما كنت طيب حواليا تايتنز بكسر ابطال الحرب جوه الدار عايز تغني رابين روح شوف واسأل عن مستر ويم بس الكلام عمري ما كنت طيب حواليا تايتنز بكسر ابطال تبور الحرب جوه الدار صوتك لجسدي نار اخطفك في ده طالي هايب هتشوفه مهانا مع دار صاحبي الشارع بطاردنا افي اي نجم افي اي من قلب حد سامع نبضة جوه المشهد ملحمة انا مصنع طب انهار انا ري عالم فضافة بسألك هو القمر ده بيطلب النهار ولا ايه بالنسبة لها انا بيسع بيتو شغالة في مكتبة سكتها بقلمي لو ده فضلو نقفل المنهج ايه بالنسبة لها اصنع طب انهار انا ري عالم فضافة بسألك هو القمر ده بيطلب النهار ولا ايه بالنسبة لها انا بيسع بيتو شغالة في مكتبة سكتها بقلمي لو ده فضلو نقفل المنهج بس بقى اسواق ابراهيم تشكر مش بلاغي برصيها اذكر خليك انت برزيلك قلبي ابيض لوني مون فعكس صاحبتك لوني بوفس بخطفهم بالجسر لوني تونز بخطف اصواتهم لوني تونز زميله صعب في اصل صاحبتك صعبه من اسهب اجيب شهره من اسك يا بوسك اسمي بلازمك بابوش كلامكم بالجزمه بسكت نطك بالازمه ضرب في العدد اللي اتعمق قال لك ان انا مش هكسبه مان عيب كده قالوا لي انك كسر عندي مشكله اهلي قالوا لي الفلوس دي مش بتعمل اهرام من الهوا هنا في سهل سبب الهوس هنا ده بنتي دي صايعه هبل هبان كاني ماسك جماجم بارمان برجها بغرق الكل ده لعبه ده جيل جديد حقيقي شوف النقله دي وقتها كنا بنلقي الزباله في المقلب تاخد الزباله مقلب فينا اللابس جاكيت بنفسجي هذا طول الوقت ترى قاعد كده وانت جست قاعد يهز راسه فهمت علي
Be careful of the quiet guy. I'm sure he will be the best. شوف النقلة دي وقتها كنا بنلقي الزبالة في المقلب تاخد الزبالة مقلب في نفسها بتش دلوقتي الكلام ضدها كتف ونشنق اعدام في العالم سجنك ميت ده اعفاق للعدم انتقد بس يشيل اعباء من علم كتفي شيطان وملاك بيتخانقوا شاهين الاسهم بيصطادوا احلامكو بتتكسر بسكوت فسكوت شيطان وملاك بيتخانقوا شاهين الاسهم بيصطادوا احلامكو بتتكسر بسكوت فسكوت على كتفي خلاده مردوخ ومش بموت هذا مزاج جنجي اوكي مزاج جنجي مزاج جنجي وريفر اوكي على كتفي خلادة مردوخ ومش بموت فوق السماء زيك فبعمل ستوري للإله واقف على المسرح بتشوف ارتجال بتنطط طول بشجاج اشلك العالي دكتور السنان بص بينجف العضل ايه صحبتك معايا فوق الهرم ايه سمعنا صوت من المقبرة ايه كنت بفرجها لحضارة جنبها تقلب بين ايديا كانت لها تراكستين ايه سمعنا العالي دكتور السنان بص بينجف العضل ايه صحبتك معايا فوق الهرم ايه سمعنا صوت من المقبرة ايه كنت بفرجها لحضارة ايه صحبتك معايا فوق الهرم ايه سمعنا صوت من المقبرة ايه كنت بفرق كنا بنسمع صوت من المقبرة كنت بوريها الحضارة يو برو بتشوف ارتجاج بتنطط طول بشجاج اشلك العالي دكتور السنان بص بينجف العضل ايه صحبتك معايا فوق الهرم ايه سمعنا صوت من المقبره ايه كنت بفرجها الحضاره كانت لها تراكستين دلوقتي مع صحبتك بقى النجا وهي ايه مع الخريطه بس برضه مش هتشوف كنز مش هتحدد بيل هيلعب في مزاد برضه توصل اللي احنا في جيم بابجي وانت معانا سوق كل نجا وانت معانا سوق كل انت كده انا اللي جبتك للدنيا فتيجي بتقول لي يا بابا ارتميدس نيجا وانت معانا سوق كل انا اللي جبتك للدنيا فتيجي بتقول لي يا بابا انا عايز افرق بابا مرفوع من النقاب انا الاول في الجيم انت عندك الصوبه عملت انطلاقه من غير اي عمق صاحبتك حماره انا من الدوره مش فاهمك اتكلم بلغه اشاره انا ميسي سريع انت عندك اعاقه وعندي كل اللي بقلع القوي يا ناس من رونالدو بكسبه حتى ما فهمت ولا شيء صاحبتك معاقه تفهم بلغه اشاره انت عندك الصوبة عملت انطلاقه من غير اي عمق صاحبتك حمارة انا من الدورة مش فاهمك اتكلم بلغة اشارة انا ميسي صاحبتك حمارة سريع عملت انطلاقه من غير اي عمق صاحبتك حمارة انا من الدورة مش فاهمك اتكلم بلغة اشارة انا ميسي سريع انت عندك اعاقة وعندي كل اللي بقلع القوي يا ناس من رونالدو بكسبه حتى وانا بلعب في ارض وبحط شورتي ما بمشيش على شورتي مش بس كلامه مش فاكر سوجا ما كاش ما باكيت ده وده مش هو ايه هوز ذات شورتي ما خليني اجيب الليسته مره ثانيه انيس مزاجنجي ارتميدس مينو زين مينو زين كلامه مش ولا كده سوجا ما كاش ما باكيت ده وده مش هو ده نيفر جو ذا فور ذا هوز ماني كولين اون ذا فون يا ايه ماني سويم ان ماي واليت عشان كده الحريم بتشوفنا الاوزي متحمل على الشولد ايه الاوزي متحمل على الشولد ايه صاحبي جي ارو ماي فيس طب هنقفل الكيس اوزي تاني اون ماي ويست اشيل احطه اون يور فيس نيفر جو ذا فور ذا بيتشز بيتشز جو ذا فور ذا ماني اول ذا بيتشز لوكينج فور مي اول ذا بيتشز لوكينج فور مي ايه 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 مين هنا بيغني شعبي ايه؟ مون ايوه مون برو طبعا كنت اقرا التعليقات وسمعت راب مهرجان او مهرجان راب او راب شعبي برو بالنسبه لي يعني بالنسبه لي this doesn't make any sense بالذات الراب الشعبي I don't like it صراحه يعني اوكي انك تعمل ميكس بين الهيب هوب والكالتشر تبعك بس ما كان في هيب هوب وقت يوم كنت اسمع الراب الشعبي ما كان في راب نفس الاغاني الشعبية بس اللهم بيت اي كان دو ذات ايه مون ايوه مون مين هذا في الشعب هذا اه لو حد عارف مين ايش اسمه الله عليك فاهم فلافيلو مينو مينو شعبي مينو قاتل اللحن وسايق امتى هيجي مش فولا فيلو اور فولا فيلو حاجه واحده من الاثنين قاتل اللحن وسايق امتى هيجي مش فارق انت مني متضايق وانا بغني على الرايق بابا مكانها بيجرح زي الجرح بيقوي صحيني زي القلب اللي زارق زي الحب اللي بيقوي تتكلم الاول تكمل الجمل تكون الامل تنافس المركز الاول تطول تلون تحول تجدد تجدد المركز الاول تطول تلون تحول تجدد الفشل تقتل على الله تفتكر اصلي تجدد تجو في دمين خد بنش من شت حاطط السحر فكر لسنين سارق الفكر سامعين الصوت تبع الباك جراوند تجو
في ده مين خد بنش من شد حدد السحر فكر لسنين زرق الفكرة اثبتها حدد البصمة شلت بصمتها قريتها صاحبتها بتكنيكات عالبيت حطيتها فين الست صعبة مش سهلة لما كلام عالبيت يدرس مش راب لا ده كلام جهلة لا ده انا كده بكتفي بالاصل مش داري بالمنظر مستنظر انك تعلى وتتدور انا غير بيحور وفكر انه عالي وغير مصور يا كم نسخة لسه هشوف وقسها في لغاتك انت تلبسها لو تحب مني تلبسها لو فاهم هتكون حافظها باي طيب لا اوعى تشم الازازة صدقني كلمة فجازة اصلي التلاجة فيها حاجة اصلي التلاجة مدهورة اوعى حاسب الكهرباء الناس نفوسها متغيرة سنتي من المسطرة بنتي ولا اميرة ولا بتاع يا حبيبي الشاب جاي من النعناع يا حبيبي حياته معانا بالخداع يا حبيبي مين على السجاد الاقلاع يا حبيبي شعرك تاول محتاج يطير على بابا جبت المحل بيتفرج يا بابا دوبا في ازاز عشان يتفرج يا حبيبي كان هاملكم يتفرج على بينو محرمان على بينو بالشمم الافيال عبايكم كريمان شبه المجال شبه المجال شبه المجال شبه المجال المجال نايس نايس لو بنرتبهم اول شخص انيس وديزي هذول التوب 2 فور شور ثالث بيكون مزاجنجي او مزاجنجي حاجه زي كذا ياب ديزي انيس ومزاجنجي وروني ايش رايكم تحت في التعليقات اللي صاحي يوريني واللي نايم صباح الخير متفرج الفيديو هذا وروني اذا في سايفر زياده متحمس اسمع سايفرز شوي نغير جو بس للصاحين طبعا حاليا yeah. وكالعاده اذا عجبك المحتوى تبع قناتي لا تنسى تسوي اللايك تشترك في القناه تفعل زر الجرس وكان معكم موديلا اوت